عصبيه ولسانها طويل وعندها الحميه في الانستغرام، وانا متاكد مليار في المية غادا غير تخرج من هنا غتمشي تضرب ليا الطر، وغادا دير عليا كاع هاشتاغ، وغادا تشوهني مع العادي والبادي. اليوم الضيفه ديال هذه الحلقه هي النجمه المتالقه نرجس الحلاق، غادي نحاولوا نعصبوها ونطلعوا لها الطونسيون، وغادي نشوفوا هذه الحلقه كيفاش تخرج. واصل ونواصل. مراد وطاقم العمل كيتصلوا بالضيف وكيعلموا ان غادي تحضر معنا البرنامج توك شو سميتو 5 على ام بي سي 5. برنامج فيه كتلاقى الضيفه مع جمهورها مباشره، ولكن الضيفه اللي ما عارفاش هو ان الجمهور داير اليد مع مراد، وحتى الضيفه الثانيه فاتي جمالي اللي غتكون متفقه مع مراد. المهم كلشي متفق باش يطلع لك الطونسيون، وسمحي لينا من دابا. بكم معنا في حلقه جديده من حلقات برنامج 5. برنامج 5 كيستضيف يوميا نجوم 5 على قناه ام بي سي 5. اليوم معنا نجمه مغربيه متالقه نرجس الحلاق. نرجس مرحبا بك. الله يبارك فيك. كيفاش دوزتي هذا النهار ديال رمضان اليوم؟ كوب فاصل ونواصل. واخا ما كاينش رمضان على اساس انه في رمضان نسولك على رمضان كي داز النهار باش نبانو بحال اللي صايمين. سي بون؟ اها يلا ما عرفتش نكذبوا شويه على الناس ماشي مشكل، بحال اللي دابا كيدوز في رمضان نسولك على النهار كيفاش داز. طلع كورات وهاد الحاله. جيب لي لا نجات عافاك. لا نجات ماشي تحيد لي المكياج والكاميرا، كيفاش غتصورني بلا مكياج؟ ما عنديش انا مشكل نكون بلا مكياج، ولكن ماشي الكاميرا وداك الشيء. زعما برنامج خاص يكون مع لا لوميير. لا غير على الصوره ديالك انت مع الجمهور وصافي ما عنديش مشكل. نعم بلاتي اشرح لي، واش صايمين حنا ولا زعما فطرنا؟ حنا صايمين. بلاتي واش هذا البرنامج كيشبه لهذاك الشيء اللي كتبقى تشد في الناس؟ نعم ما سمعتش. واش كيشبه؟ شوف زابي هاد اللعبه ديال رمضان وهذا الشيء باش ما نبانوش، باش نبانو كريديبل، زعما ما نبانوش الا زابيناها راه الكونسيبت مشات. 3 2 1 اي. انت كتعمدي ديري البوز؟ بديت كنتستريس. واش نصنفوك انت كائنه انستغراميه ولا فنانه؟ وصاحبي انا صاحبي السؤال اللي كنسول ما كتبغيش تجاوب، كنعاود نسول سؤال جريء ما كتبغيش. او راه سولنا الكونسيبت ما بغاش تجاوب، سولنا سؤال شويه فيه شويه جرأه ما بغاش تجاوب، شنو نقول لها شنو؟ ما عجبنيش الحال. المهم انا كنصبر ياك، ولكن من بعد كنولي كنضرب، كنقدر نهرس شي حاجه حدايا ولا تهضر معايا بالادب. احترميني عافاك. وانت خصك تحترمني. راه غتخرجي من هذه الحلقه مشهوره. مشهوره؟ شوف اخويا سير الله يعاونك، انا والله ما عنديش الكان هذا التخربيق هذا كامل. وراه انا والمخرج مهز انا وياه، انت بعيده اختي. راه انا عندي معاه مشكل، هو ماشي انا كنحترمك. الله يرحمك. شوف تصنتي لي والله ما عندي معاك مشكل، انت تفضلي. كتكوني شويه عصبيه عافاك باش تبان الصوره ديالك زوينه، كتباني مقلقه بزاف. 3 2 1 اي. نرجس الحلاق. ما كايناش الغيره ما بين الفنانات، وحده كتحفر الاخرى ولا؟ على حسب الانسان كيفاش هو داير في الاصل، ماشي ضروري بين الفنانات. علاش انت اسمحي لي على هذا المصطلح كيبريكوليو بك؟ كيبريكوليو كيعمروا بك مثلا تقابي، واش بصح ولا لا؟ كتبان لك زعما انت. فاصل ونواصل. ماشي ما بغيتيش تعطيني البوز؟ البوز؟ واش انت جايبني هنا باش دير بيا البوز؟ عادي زعما الا بغيتي. لا ما نديرش بيا البوز. فتحي قلبك انا رجيت، انت كتموتي على البوز. لا ما عجبك السؤال نحيدو بلا ما تقلقي. واش انت بلاتي دابا نسى هذا الشيء هذا، واش كتظن انني انت الفكره ديالك عليا هي انني كنموت على البوز؟ انا غير كنسول. هذا راه سؤال استنكاري. دابا ملفز كيقفز. ما تجبدليش شي حاجه ديال البوز، انا ما كيعجبنيش ندير البوز. ما ديرش بيا زعما البوز. واخا رجعوا 3 2 1 اي. عندنا الضيف الثاني. الضيف الثاني شكون اللي كتوقعيه يكون؟ عندنا لك المفاجاه اليوم. واش توقعي يكون معك هنا حسن الفد ولا مهدي فلان ولا فاتي جمالي؟ غنواجهك بواحد الضيف، شكون اللي كتوقع يكون؟ حيت انت عزيز عليك البوز غتعيط لمهدي فلان. انا ما باغيش ندير البوز، انا جد ضيف اخر. معايا ومعكم نجمه هذه الحلقه وهي الضيفه الثانيه فاتي جمالي.
بك. نعاودو الدخله. يلا نعاودو عافاك. مراد اجي شوف عندي وقيلا شي مشكل في فين هو ديال الميكرو. واش انت منيتك جايبه تخيتي قبل مني وانا ضيفه ثانيه؟ وشنو عادي؟ لا جيت معطله ولكن ما تدخلنيش. جات قبل منك. ما تحطنيش انا وياها. وباش نحميو الطرح شعل العوافي مراد العشابي، انسحبوا فاتي جمالي وداروا راسهم كيدويو على نرجس الحلاق. وبالعاني خلينا الميكرو شاعل باش نرجس تسمع كل شيء وتزيد تشعل. انا قلت لك خيتي نو الله ما يرحمك. عرفتهاش اصلا. لا واسمحي لي، انا بغيت ندير خاصني نضيف مفاجاه ضروري يكون معها وانت تعطلتي. الله يرحمك الله يرحمك. الله يسمح لي سير كامل ملي تقد البروغرام ديالك وتعرف تلاقي الضيوف ديالك. الله يرحمك. شوفي الله يرحمك. اصلا الحلقه عندي بارده. الله يرحمك. عفاك روتوش ماكياج الفاتي. صافي 3 2 1 اي معايا ومعاكم في هذه الحلقه فاتي جمالي. مرحبا بك. صافا فاتي جمالي مرحبا بك. شكرا ربي يخليك. انتم الفنانات كيفاش كيدوز عندكم الاجواء الرمضانيه؟ بعدا تسحرتي البارح مزيان صبحتي بخير؟ البارح دابا واخا ماشي رمضان حنا كنسجلوا دونك دابا بحال خاصني في نكذب رمضان. على الناس. غير ايفيتا هذا السؤال ما نقدرش نكذب. واخا هي زابيتي للسؤال وانا راه مصروح ونقول لك زابي السؤال. علاش قلتي هي زعما فاتي سميتي فاتي؟ شوف انا والله ما بقيت قادره نكمل والله. خليني نمشي بحالي. الا برزتك نمشي. لا انا ما حاساش براسي مزيان. كنسولكم على رمضان انت ما بغيتيش تجاوب، هي ما بغيتيش تجاوب، ما فهمتش. لا انا قلت لك ما نكذبش. بغيت نمشي بحالي. عافاك. لا غير خليك انا غادي نمشي. نرجس انا برزتك انا اللي غادي نمشي. نرجس خليني نمشي بحالي. نرجس انا اللي غادي نمشي برزتك. الله يرحمك الوالدين، ما بغيتكش تمشي مقلقه عليا. غير سيري انا اللي غادي نمشي اصلا. نرجس الله يرحمك ما تقلقيش عليا نرجس. الله يرحمك خليني نمشي بحالي. الله لا والله الله يرحمك. الله يرحمك مراد انا لا نمشي. خليكم ما تقلقيش عليا نرجس. الله يرحمك الوالدين ما تقلقيش انا لا عليا. نمشي. الله يرحم لك الوالدين نرجس ما تقلقيش عليا نرجس الله يرحم لك الوالدين ما تقلقيش عليا. خلينا نكمل ليميسيون هذا. يلا نكملوا عفاك 3 2 1 اي فاتي جمالي. نظرك انت نرجس كتجري على البوز ولا النقاش هذا ما عنده حتى شي معنى. صور انا نمشي ما بحالنا. دوش ليا هذا الشيء. فاصل ونواصل. دابا انا المشكله اللي عندي هي انني كنبقى ساكته ياك ولا هضرت كنخربقها فهمتي عليا. كنبقى ساكته زعما ما كنعرفش نزوق في الهضره. دابا هادشي اللي مطلوب منك انك ما تزوقيش في الهضره. اذا انت باغي البوز انا ما باغاش ما جايش ندير البوز. ندوزو لفقره الجمهور. الجمهور شكون اللي عنده شي سؤال؟ تفضلي. بغيت نسول نرجس الحلاق. مؤخرا شفت واحد اللقطه ديالك في واحد الفيلم اللي كانت فيها واحد القبله جريئه. واش هاد القبله هي اللي عاوناتك باش ديري هاد البوز وباش ديري هاد الشهره بحال هكا؟ عفاك قولي السؤال بطريقه زوينه. عفاك نعاودو السؤال. لا ماشي ضروري تعاود السؤال. صافي خليها. فوت هاد الهضره هادي عافاك واخا فوتها. فوت عاشو كيديروا فوت حيت ما يعجبكش الحال. فوت. اسئلتك محرجه والله. ماشي كاستون دو محرجه حتى اجوبتك حتى هي محرجه. انا كنقول الصراحه. صافي اوكي. برافو عليك مزيان. انت انسانه محترمه. انا فاجئتيني ما عمري انا هضرت معاك ولا دخلت معاك في شي هضره اللي هي شخصيه ولكن كنت كنحترمك. كنت كنحترمك. دابا جيتيني في شكل ما عجبنيش الحال. وانا اختي انا عمرني ما احترمتكش وداكشي اللي كديري ما كيعجبنيش. حره في رايي. دابا واش انت صريحه ولا وقحه؟ انت شنو؟ لا احترمي راسك. ما زيدش عليا الضرب. لا ما زيدش انا ما زيدش عليا الضرب ولكن لو وصلنا لكلمه الوقاحه هذاك النيفو اخر كنهضروا عليه. ناري يا ربي درت شنو الذنب اللي ارتكبت في حياتي؟ صافي الله يعطيك السر. دوز هادشي هذا باش ما عطا الله. عفاك نحيدو هادشي ديال التخربيق هذا. حتى هادشي هذا اللي حدايا حيدو والله. عفاك 3 2 1 اي. دابا نورمالمون خصك ملي تجيب شي ضيف يكون كاينه شي علاقه شخصيه كتجمع ما بين ولا في نفس المستوى ولا شي حاجه هكا. ما تخلطش شعبان مع رمضان. trois, deux, un et نرجس الحلاق. علاش انت مدلوله؟
فاصل ونواصل. واش هاد الحلقه هادي غدوز؟ واش انت مسطي ولا مالك؟ واش هاد الحلقه هادي في نظرك انت غدوز؟ علاه حنا صورنا بعدا؟ لا ما تقولش بلاتي خليني لا قلت لك واش انت مدلوله، جاوبيني واش انت مدلوله. ما تخوتيش عليا. شوف انا نمشي. لا ما تقولش الاولى. ما تخوتيش عليا الله يرحم باك. علاش كتخوتي عليا؟ علاش كتخوتي عليا؟ مالك؟ علاش كتخوتي عليا؟ علاش؟ نرجس لا ضربيني والله. نرجس قرعه ديال الماء. نرجس الحلاق خرجات من الطوع ديالها وكنعتذروا منك مره اخرى. حاول مراد وفاتي انهم يشرحوا انه كان برنامج طلعات وان كل شيء كان مفبرك باش نعصبوها ونقيسوا درجه التحمل ديالها، ولكنها تعصبات. واش جاب دابا شكون يبردها؟ نرجس الحلاق النجمه المغربيه المتألقه، بغينا نقيسوا درجه الصبر والتحمل ديالها. المعلومه الاولى بانها الجمهور كله اللي هنا متواطئ معنا، هذه اول حاجه. ثانيا صافي جمالي متواطئه معنا ضد نرجس. اليوم عبرنا درجه الصبر والطونسيو ديال نرجس الحلاق. تحيه للنجمه المتألقه نرجس الحلاق. بسبب يوسف. كان هناك مغامر يدعى جون، كان يحب السفر والتجوال في الأماكن النائية. في يوم من الأيام قرر جون القيام برحلة إلى غابة مجهولة لاستكشافها وتصويرها على فيديو يوتيوب. وصل جون إلى الغابة وبدأ يتجول فيها، ولكن سرعان ما فقد الطريق وظل في الغابة لساعات. وفي النهاية وجد نفسه أمام مبنى قديم ومهجور، ولم يكن لديه أي فكرة عن ما يمكن أن يكون داخل المبنى. قرر جون استكشاف المبنى وتصويره على الفيديو، ولكن سرعان ما اكتشف أن المبنى كان مسكونا بالأشباح. بدأت الأشباح تطارده، وكان يجب عليه الهروب من المبنى المسكون قبل فوات الأوان. تمكن جون من الهروب من المبنى، وعندما وصل إلى الخارج أدرك أنه كان يتابعه شبح يريد إيذاءه. استطاع جون التغلب على الشبح والهروب من الغابة، وعندما وصل إلى منزله قام بتحميل الفيديو الذي صوره في المبنى المسكون على قناته على يوتيوب، وأصبحت القصة حديث العالم.